هو باش تحفظ في 365 يوم. راه الحماق هذا. وراه كافيه. فين كافيه؟ 365 يوم الا داروا معاك المزيان تتولي 366 يوم الا كانت السنة كبيسه. عليك بسا على شي مسلمة راه غير بسطا لينا 365 يوم نحيدو منها شهرين ونص العطلة، 30 يوم ديال le mois de رمضان، نحيدو منها 6 ايام شوال. حنا ساكنين الفوق باش ننزل عندي دقيقة ونص. شحال تنعسو في النهار؟ عندك 8 السوايع مضروبة في 365، يومين ديال التفواه فاش تفيق داك 7 ايام المشماش ناقص 7 ايام اخرى تاع اسبوع الفرس، 10 حتى هو نحيدوه، نقصوا منها شاع الميلود حتى هو، الميلود براسو نيت، عيد الاضحى fois 4، عيد صغير اس 2، فاتح محرم، عيد شغل، 6 ايام ديال الاضراب. يبقى لينا يومين وشي سويعات نقدر نحفظ فيها، ولكن اسمح لي راه نسيت نهار في عيد ميلادي هذاك بلا ما نهضروا فيه، بتبقى ساعة. او ساعة تحفظ فيها؟ لا راه غادي ينقصوها حيت بولي التوقيت الجديد، زيدوا في العام سيمانه نحفظ فيها ما نخرج. نحنقص هاد السنة بغيت نعيش مورا الباك. انا ما عنديش الباك، انا والباك صافي ولفنا بعضياتنا، راه خويا ما نقدرش باقي نجيبو، ما كاينش فين يبات في الدار، حنا راه غير على قد الحال. كان قال لي الوالد ما تجيش الا ما جبتي الباك، وهو ما بغاش، مقلق. هضرت معاه شحال من مرة ما بغاش، قال لك عنده ميت غادي لفرنسا، عنده شي حاجة معروض لها، نجرب يمكنش. المهم هاد العام الا جبت الباك مزيان، ما جبتش الباك راه مزيان، غير ياك ديالي انايا باكي، عرفتيني باك.